مساء الخير يا أعزائي. الليلة سنروي حكاية كيف أن سوء الحظ يكون في بعض الأحيان نعمة مستترة. تبدأ قصتنا في مدينة صاخبة، حيث اجتمع التجار والبحارة من أراضٍ بعيدة لتبادل بضائعهم ومشاركة حكاياتهم. في هذا المكان النابض بالحياة عاش تاجر شاب اسمه سمير. كان يجلس بتوتر في منزله يستعد للرحلة التي تنتظره غداً. اشرب هذا يا بني. غداً حين أكون على متن السفينة سأستطيع أخيراً أن أسترخي رحلة واحدة موفقة لا غير. غداً لا تدع العالم يجعلك قاسياً. تذكر من أنت. سأفعل، أعدك. كان قلبه متعبا بأفكار مقلقة عن الرحلة. تلك الليلة أتى النوم ببطء، وعندما جاء الصباح وجده يستيقظ متأخراً جداً. اندفع عبر السوق المزدحم متجاوزاً الأصوات والعربات، عندما فجأة تعثر في متسول جالس على جانب الطريق. لم تجلس في وسط الطريق؟ صدقة صغيرة إن شئت. لعنة عليك وعلى تسولك. وصل سمير وصدره يرتفع ويهبط، فوجد السفينة قد شقت طريقها في البحر بعيداً عن الميناء. ديستيني توقفي، ديستيني توقفي. يبدو أن ديستيني قد أبحرت من دونه. لم تلحق بالسفينة. بينما كان عائداً إلى المنزل عبر السوق، تحول إحباطه إلى غضب. بسببك فاتتني السفينة. كنت متأخراً قبل أن نلتقي. أعفني من حكمتك. ماذا حدث؟ سقطت سقطة مفاجئة، ووقعت النقود في كل اتجاه. عد، دعنا نرى ما لدينا حقاً. مغموراً بالندم، سمير غرق في نوم مضطرب. سفينة ديستني قد غرقت. في تلك اللحظة بالذات أدرك سمير الحقيقة. المتسول الذي كان قد ألقى عليه اللوم أنقذ حياته دون أن يعلم. كان من المفترض أن أكون في تلك السفينة. اذهب للعثور عليه.
كنت مخطئا. أنا مدين لك بحياتي. تعال معي. منذ ذلك اليوم أصبح الاثنان صديقين، وشارك سمير معرفته بالتجارة والسفر، فعلم المتسول كل ما يعرفه عن التجارة. تذكر هذا جيداً. جيد، لقد حصلت على الأساسيات. أعتقد أنه يجب عليك البدء في التداول. تفضل ملابسك الجديدة يا صديقي. عملا جنباً إلى جنب سنين طويلة تربطهما الأقدار والعرفان، وصداقة ولدت على نحو لم يكن في الحسبان. وغداً سنروي لكم حكاية أخرى من 1000 ليلة وليلة.